بكم مشاهدينا لقاء جديد وحلقة جديدة من وجهة نظر بنناقش فيها موضوع جديد. بنتكلم النهاردة عن تطوير الأداء الحكومي، وإحنا شايفين طبعا كلنا وسائل والتقنيات الحديثة اللي بقت داخلة في كل المجالات في كل دول العالم. إحنا فين من استخدامات هذه التقنيات الحديثة، وهل بتستخدم في القطاع الحكومي؟ هل في خطة لتطوير الجهاز الإداري للدولة؟ كل الأسئلة دي، عندنا أسئلة أخرى كثيرة طبعا بنسألها لواحد من المتخصصين والخبراء، وهو معانا ضيفنا النهارده الدكتور تامر ممتاز، استشاري الإدارة والتطوير المؤسسي. أهلا بحضرتك معانا يا فندم. أهلا وسهلا. اسمح لنا نبدأ على طول حوارنا مع بعض بعد الفاصل اللي هنشوفه. اوكي يا فندم، اتفضلي. قدامنا يا مصر تحدي كبير، عايزين في بلدنا يزيد الخير. قدامنا يا مصر تحدي كبير، خلينا ايد واحدة، عايزين في بلدنا يزيد الخير بالعزم والهمة. قدامنا يا مصر تحدي كبير، خلينا ايد واحدة، عايزين في بلدنا يزيد الخير بالعزم والهمة. اتعب واعمل كل اللي عليك، تعبك هتشوفه خير بعينيك، كل ده في الاخر فايدة ليك. بص لبعيد، اثبت يا شباب يلا وجودك، بلدك محتاجة لمجهودك، دي مصانع فتحت علشانك، فرصك بتزيد. قدامنا يا مصر تحدي كبير، خلينا ايد واحدة، عايزين في بلدنا يزيد الخير بالعزم والهمة. نبدأ ونأسس بالتعليم، يطلع جيل واعي وفكره سليم، هيفيدنا ويطلع بينا كمان خطوة لقدام. دورك هيسهل لينا كتير، وثقافتك طبعا ليها تأثير، هتشرف بلدك في العالم وفي أي مكان. أهلا بكم مشاهدينا مرة تانية، وأهلا بضيفنا العزيز الدكتور تامر ممتاز. أهلا بيك. اهلا بحضرتك. دايما بنسمع جملة لما بنتابع تطور وتقدم أي دولة، بنسمع عن نجاح الإدارة. إدارة بقى في المؤسسات، الإدارة على كل المستويات، حتى لو على المستويات الصغيرة لأي شركة صغيرة لازم تكون الإدارة إدارة ناجحة. احنا شايفين الإدارة أخذت يعني طرق بقى حديثة وبقت في حتة تانية. يعني احنا فين من تطوير هذه الخدمة أو تطوير الجهاز الإداري عموما في القطاعات المختلفة؟ هو طبعا اي حكم على النظام الاداري بنقول ان احنا نحكم بالعدل. بالعدل يعني ايه؟ بالعدل ان انا ما اقولش كل الجهاز الحكومي مش كويس، كل الجهاز الحكومي ما بيشتغلش، كل الجهاز الحكومي معقد بيروقراطي. لا، انا عايز نقول ان احنا هناك من يعمل وهناك من لا يعمل، هناك من يقوم بالتطوير وهناك من لا يقوم بالتطوير. لما اجي اعمل حكم جائر على كل العاملين في الدوله واقول ان هم ما بيشتغلوش، ده بيحطم معنويات الباقي. أيوة. لو كل واحد عايز ينتج، عايز يؤثر في عمله، ما بيقدرش يشتغل، لانه يفاجئ بانه هو متهم دائما انه موظف ما بيشتغلش. أيوة. طيب، أو بيقول لنفسه أنا حتى لو كنت ترس ناجح في منظومة كل اللي فيها تروس عاطلة غير ناجحة، فأنا مش هيكون لي تأثير إيجابي، فأشتغل ليه أنا كمان؟ وحاجه ثانيه يا فندم، يعني اكتر من كده، ان المحيط البيئي بهذا الموظف لما يطلق على كيان الدوله كله كيان ما بيشتغلش، يرغم هذا الموظف حتى لو هو عنده طاقه ايجابيه للعمل انه يهبط طاقته الايجابيه، لانه عايزه ما يخليش فيه انتاجيه اكتر منهم، فيبان ان هو احسن منهم، وبالتالي تكون البيئه هدامه. علشان كده لما بنيجي نحكم على النظام الحكومي بنحكم بالعدل، بنقول ان هناك بعض السلبيات التي اذا تم تداركها فان احنا ممكن نقود جميع العاملين بالدوله الى اتجاه ايجابي عبر بعض النقاط. الاداره من ايام فريدريك تايلور، من ايام جيمس وات، من ايام ماك جروجر، من ايام الناس اللي اتكلمت على القياده التحويليه بعدهم، من ايام الناس اللي اتكلمت على التمكين الوظيفي. احنا عايزين نعرف حاجه، لو احنا عايزين نطور في الجهاز الحكومي لابد ان يبدا بثلاث مراحل: مرحله البحوث، ثم مرحله الاستشارات، ثم مرحله التدريب. لو احنا عايزين نبتدي من حيث انتهى الاخرون غير ان احنا نبتدي من حيث ابتدأوا.
إذا لم يكن هناك بحث ثم جهات استشارية ثم تدريب للعاملين وتعلم، إذا إحنا في الآخر بننفخ في قربة مقطوعة. يعني إيه؟ يعني أنا أول حاجة أعمل بحوث على الجهة الحكومية اللي عايزة تتقدم، ثم بعدها أستشير مكاتب استشارية متخصصة في هذا المجال، ثم أبتدي أدرب العاملين وأدرس الحوافز، أدرس الدوافع، أدرس مدى قدرة الفرد على وجود علاقات اجتماعية داعمة له في وظيفته. طيب يعني هنا كمان نضيف البيئة الاجتماعية حضرتك. البيئة الاجتماعية ثم هل هي البيئة بهذه الوظيفية. الأهمية؟ بالظبط. البيئة المحيطة البيئة المحيطة. ليه يا فندم البيئة المحيطة؟ في ناس بتشتغل وهي خايفة. أيوه. عمري ما هنتظر حاجة من موظف منتظر قرارات بدون ما المدير يشوفه. يعني ايه؟ انا لما اكون مثلا مدير مكان او رئيس مكان واخد قرارات، هذه القرارات بتمشي على كل الناس وبصدر القرار، عايز اقول له خلي بال حضرتك قبل ما تصدر القرار ان يتم استشارة كل اللي هينفذوا هذا القرار، ان يتم استشارتهم ورؤية دوافعهم. هيقولوا ما احنا بنعمل كده، هقول لهم بس في مشكلة كبيرة قوي. اما نيجي نقعد مع الناس ناخد رأيها، في ناس بتخاف تتكلم، فده معناه ان هم يعني موافقين على قرار. لا، ده بيبوظ القرار. ليه بيبوظ القرار؟ انا لما اكون مجتمع مع الناس وبقول لهم ايه المشاكل اللي بتقابلكم لو انا اخدت هذا القرار، ان لم تقوم هذه الناس بالتحدث وتقول انا عندي مشكله 1 2 3، اذا دي يصبح القرار غير قابل للتطبيق او يمكن تطبيقه ولكن لن يؤتي بفائده. يبقى الخوف هنا، الخوف نقول عائق يعني جامد جدا. بالظبط. ضخم لنقول تطور في اي مجال. الناس بتخاف تتكلم ليه؟ بيخافوا يتكلموا في مجالس الاداره، بيخافوا يتكلموا في الاجتماعات، ان اللي بيقول هينفع بالطريقه الفلانيه او ما ينفعش بيتهموهم ان هم ضد القرار. ولكن احنا اذا كان صاحب المكان او مدير المكان او الرئيس التنفيذي اذا كان يؤمن باهميه التمكين، اهميه اعطاء المسؤوليات للافراد، اهميه قدره هذه الافراد على تشغيل عقولهم، اذا كان يؤمن بهذه الافكار فانه يعطي القدره ويعطي الامكانيه لهؤلاء للتعبير عن ارائهم. الخوف ده هو العائق نمرة واحد. نقول عكس بقى الخوف، لو هنقول صفة إيجابية، تمكين الموظف. تمكين الموظف إزاي؟ إن احنا نديله مساحة من الحرية والتشجيع. التمكين هو القدر الأكبر من تفويض السلطة. بمعنى إن أنا إذا كنت هقول لواحد فوضت لك سلطة أن تقوم بهذا العمل، فإني فوضت له السلطة وما زالت المسؤولية عندي. فوضت له السلطة إن ياخد قرارات ويعمل إجراءات، ولكن ما زالت المسؤولية أنا مسؤول عنه. لكن التمكين صورة مختلفة. التمكين هو أن نترك هذا الفرد يشغل عقله ويستغل قدراته وياخد القرارات ويكون مسؤولا مسؤولية كاملة عن قراراته بما تساوي السلطة. كل المشاكل بتيجي منين؟ بتيجي المشاكل إن أنا أجيب واحد أعينه في وظيفة حكومية، وهذه الوظيفة بخليه ياخد إيه؟ المسؤولية، وأنا أخد القرارات. وان مان شو، هو بس اللي بيشتغل، مفيش حتى الصف الثاني قوي اللي هو لو حصل له اي حاجه او انا حبيت ان انا اغير، او مفيش الصف الثاني قوي اللي تحتيه. يهمني مشكلتنا. يهمني ايه في دي يا فندم؟ يهمني ان انا واحد، هذا الشخص اللي انا اعطيته المسؤوليه عن هذه المكان او هذه المحافظه او اي حد، اذا كان هو قادر على اتخاذ قراراته ويكون مسؤولا سلطه تساوي مسؤوليه، هنلاقي نتيجه. لكن إذا كان هناك مسؤولية كبيرة بلا سلطة، هيجي في لحظة يحصل أي موقف يمشي. إذا إحنا في الآخر لابد أن تتساوى السلطة مع المسؤولية. طب إعداد صف تاني، كلما كان المدير أو الرئيس التنفيذي أو المدير العام له من الثروة المعرفية والثروة الخبراتية والثروة القدرة على اتخاذ القرارات، ما بيخافش من اللي تحت إيده إنه يكون أقوى منه. ده بالعكس، هناك داعم لنجاحه. بالعكس، الرئيس القوي او المدير القوي بيعتبر اللي تحت منه لما يكون اقوى منه ده داعم لنجاحه، لانه بيخلق قاده. احنا عندنا في اتنين، يا اما اخلق تابعين وده اسهل ما يكون، يا اما اخلق قاده. طيب من الاقوى؟ من امام الناس اللي عنده كاريزما تصنع افراد قادرين على اتخاذ قرار؟ هل يصنع التابعين؟ طب ما احنا عندنا تابعين كتير. انا عايز اصنع قاده. ليه اصنع قاده؟ حضرتك لما انا امكن الناس على اتخاذ قرارات، بديهم الفرصه ان يتخذوا المخاطره، معاهم قدر من الموارد، معاهم قدره على التنفيذ.
انا لو قعدت اخد السلطه في ايدي كمدير قسم طول حياتي، هو القرار بتاعي، لا ارى الوجوه الاخرى الخاصه بالموضوع. وبالتالي بعد مرور فترات اخرى من الزمن الاقي الوحدات الانتاجيه في الدوله، في وحدات بتتقدم تقدم سريع، وانا واقف ووحدات مكاني. اخرى انا واقف مكاني. وانا هكون من الواقف مكاني لو انا اتبعت هذه السياسه. بالظبط يا فندم. لو انا اتبعت هذه السياسه، انا بقول للناس اللي حواليا انا باخد القرار، طب أيوة. اللي حواليا لم اعطي اهتماما لهم. طيب في نقاط ممكن نتكلم فيها، وهي لا، وعايزه اقف عند النقطه دي اتفضل. برضه. لما انا انفرد واشيع جو من الخوف والرهبه عند كل مرؤوسيه او مرؤوسين بالظبط. بتوعي، انا مش هلاقي المبدعين، مش هلاقي الافكار، مش هلاقي الاقتراحات اللي تخلي المؤسسه اللي انا فيها او المكان او الشركه اللي انا فيها حتى لو انا صاحبها مش هلاقيها بتتطور زي ما حضرتك قلت. ليه؟ لان مفيش افكار بتطرح. البيئه اللي كلها خوف او رهب او المتخذ القرار هو واحد، فرد واحد بس، عمر ما هلاقي انا اي ابداع او افكار جديده او جيل من الموهوبين. هو بالفعل يا فندم الخوف بيولد نوع من المقاومه. يعني ايه؟ انا حضرتك عايز اقول برضه عشان ما نظلمش حد، احب اكون عادل جدا لما احدد نقاط معينه. أيوة. عايز اقول للموظف خلي بالك يا موظف ان حضرتك اللي بتخلي مديرك يعاملك بطريقه معينه. خلي بالك وحضرتك بتشتغل بتفرض على مديرك ان يعاملك بسياسه الخوف ولا يعاملك بالسياسه الاخرى. بدليل ان احنا بنلاقي اقسام كتيره شغاله بافراد، ولكن المدير بيعامل كل فرد بطريقه غير الاخرى. ده معناه ان هو بيجرب معايا سياسه واثنين وثلاثه. اذا الموظف ما نفعش في الاولانيه بيجرب مع الثانيه، ما نفعش من الثانيه بيجرب الثالثه، وهكذا. يبقى انا يكون عندي احساس بمديري، ما هي الطريقه التي تلائم مديري، انا اللي اقول له يعاملني ازاي. مش انا اقول ابص الاقي ان المدير يطلق قرار بالخوف على كل الناس. طيب معلش، مده الخبره قد ايه؟ سنه؟ هيتغير؟ سنتين؟ بس حضرتك في نقطه، انا عندي مدير يترك ذكرتين. أيوة. يا اما مدير يترك ذكرى غير حميده، لما الناس تقابل بعضها في الشارع ويبصوا يلاقوه ما بيكلموش وبيصدق ان الشخص ده ما كانش كويس معاه. أيوة. وفي واحد تاني مهما كان المدير معاه صعب، إلا كان يحكم له بالحيادية، إلا كان يحكم له بالعدالة، إلا كان يحكم له بالموضوعية. إذن مهما كان علاقاتي بالموظفين اللي تحت إيدي، مهما كانت معاملتي معاهم، سواء عقاب سواء ثواب سواء أي شيء، إلا أن نظرة الحيادية في عينيه وهو بيضع القرار، أيوة. نظرة العدالة في عينيه وهو بياخد القرار، بيتقبلها الموظف طالما آمن أن مديره قائدا حياديا عادل. عادلا. انت بلادي الجميلة، حسن السلام والأمان، وانت الحضارة الأصيلة قبل التاريخ والزمان. مصر بلادي الجميلة، حضن السلام والأمان، وانت الحضارة الأصيلة قبل التاريخ والزمان. مهما كانت دي مصر وكل خطوة بنصر، ومهما كانت دي مصر وكل خطوة بنصر. نعيش مصر ونموت لمصر، مصر مصر تحيا مصر. شعور الموظف بالظلم، شعور الموظف المظلوم المقهور، استحالة هنتوقع منه إنتاج، أي إنتاج من أي نوع أو تقدم. حضرتك كان في أحد التدريبات اللي أخدتها بره عملوا تدريب حلو قوي قوي. جابوا حد واقف قدام الجمهور في مسرح كبير قوي، وبعدين قالوا له تعالى ارفع ايدك بالمستوى الأفقي. رفع ايده، فقالوا له افتكر مديرك عمل معاك ايه، بس يكون مدير أذاك. حضرتك وهو واقف بدأ ايده تنزل لتحت تنزل لتحت تنزل لتحت، وبدأت جسمه كله يحصل فيه يعني انكماش. قالوا له تعرف مدير كويس؟ قال لهم ايوه انا اعرف مدير كويس. قال له عمل ايه؟ قال لهم عمل كذا وكذا وكذا. وهو بيتكلم بدأت ايديه تطلع لفوق. أيوة. معناه ان الجسم بدأت تضخ فيه الحيوية والطاقة، وبدأ الضغط يزيد، وبدأ ان هو يتذكر كان بيعمل ايه. وعلى فكرة كان بيقول انه اكثر مدير خلاه يقابل تحديات، ولكنه في الاخر
كان يؤمن انه الوحيد اللي غيره للافضل. ايوه، ده ينتج منه كان إيه؟ فيه الحياديه والعدل، والحياديه والعدل. ده مهما كان صعب معاه او قوي لا بس كان فيه حياديه وعدل، ودي هي دي تفرق بتكون كتير. موجوده يا فندم اكتر في تحديد التارجت، لان النهارده أيوة. اكتر المشاكل اللي موجوده في الشركات اللي هي في المبيعات ان هم بيحددوا تارجت للموظفين. ده ضغط هائل على الموظفين. علشان كده احنا مصطلح تحديد التارجت، ان هم لازم يحددوا يحققوا تارجت معين الموظف ده ضغط هائل عليه. هو حضرتك لو احنا استخدمنا التارجت بالطريقه المثلى انا متاكد ان التارجت ده هيكون استمتاع للموظف. أيوة. ازاي بقى؟ حضرتك احنا بناخد قرارات التارجت بناء على ايه؟ معدلات السوق، الزياده اللي بتحصل فيه، واحنا فين منه. ايوه، انا ممكن احقق بموظفيني اكتر من معدلات التارجت وانس فهمت موظفيني. فاللحظه اللي انا بفهم فيها ان صوابع ايديا مش زي بعض، ان الصابع ده غير ده غير ده غير ده، هي الطريقه اللي انا بعرف افهم فيها. ده كويس في المبيعات بحطه في زي الشطرنج، ايوه، احطه في المبيعات. ده كويس في العمليات احطه في العمليات. استحاله اني واقف قدام شجره فيل وزرافه وقرد وحصان وحيوانات كتير واقول لهم اتفضلوا اطلعوا الشجره. ايوه، الصوره دي مهمه جدا. لما انا اقدر احدد فريق العمل اللي يقدر يبيع، مش الفرد اللي يبيع، اقدر احدد العمل المتكامل بين 5 افراد. واحد يكون بياع كويس، التاني بيعمل شغله الباك اوفيس ممتاز، أيوة. واحد بينزل يسوق عربيه، واحد بيصون العربيه، واحد بينزل يحدد اماكن التسويق. الكلام ده كله عايزين ناخد بالنا منه. ليه بقى؟ لان حضرتك لما انا بقيم تارجت على شركه انها تبيع مثلا منظفات صناعيه، ان انا لازم تبيع 100 وحده والا مش هتاخد ارباح. ايوه، بيحصل له مصيبه داخليه، انا يعني اشتغل ولا همشي ولا هروح؟ لا، ده انا عايز اقول له على حاجه ثانيه. اول حاجه حضرتك حط التارجت اللي شايفه وقول لي محتاج ايه. محتاج بيانات عملاء اجيب لك، محتاج ناس تدعمك قول لي، محتاج عربيه توديك وتجيبك قول لي، محتاج تعمل سياسه انا اعمل لك البحث. ده صوره مثاليه جدا حضرتك. دي تعمل ايه؟ ابتداء من انك يعني تخصص كل موظف حسب امكانياته ايه واستعداده ايه وشخصيته ايه. دي عايزه اولا مدير كفء بالظبط، بيفهم كويس قوي، بيعرف يميز، بيقف عند كل شخصيه ويحللها، دارس علم نفس بالظبط، على وعي كبير ومدرب. هل ده يعني موجود بنسبه كبيره عندنا؟ اذا اردنا يعني اكيد ده مش قوي، يعني مش كتير قوي يعني. اذا اردنا يا فندم، انا الحمد لله عندي الشعب المصري كل الصفات اللي فيه الحميده هتطلع لما احنا نستهدف نطلعها. ايوه، الشعب المصري اللي عمل حاجات كتير وهيعمل، لما حضرتك نقول عليه انت ممتاز هتشوفي حضرتك النتيجه شكلها ايه. انت متميز هتلاقي النتيجه شكلها ايه. لما تخاطبي واحد وتقولي له انا عايز اشوف موهبتك، لسه كنا بنتكلم قبل الحلقه مع حضرتك أيوة. على موضوع المواهب. احدث الدراسات إدارة بتقول المواهب دي مهمه جدا جدا، لان الموهبه دي يا فندم نتكلم عنها. الموهبه دي عباره عن ايه؟ ميزه في شخص ما بتتكررش في شخص تاني، بصمه زي أيوة. بصمه الايد. بتطلع امتى؟ الموهبه تكتشف في الازمات. وقت ما يكون في ازمه في المؤسسه تلاقي فجاه ناس اتحركت، ناس قالت اراء، ناس طلعت اقتراحات فيها أفراء. حاجه جديده، فيها بالزبط. ابداع. بالزبط. هنا بتبان بقى المواهب. هنا تظهر المواهب، وعلى المدير ان يلاحظ هذا متميز في عمل استراتيجيه في الازمه. ايوه، هذا متميز في اتخاذ اجراءات كفيله بحل الازمه. هذا يحل مشكله الشكاوي. ولعل اكبر مشكله تواجه الجهاز الحكومي المصري، مع اني بقول ان لدينا من الامكانيات الكبيره جدا، مشكله الشكاوي. واحد، عدم ايمان المواطن ان الشكوى. لا حضرتك لا احنا نقف بقى، لان انا فوتت نقط كتيره جدا مع حضرتك سريع جدا، وننتقل من محطه لمحطه الموضوع سريعه سريع جدا، مواضيع نقلات كبيره قوي. لا قلنا الاول الموهوبين. حضرتك قلت في الازمات، ربطت اكتشاف الموهوبين بالازمات. أيوة. ودي حاجه انا عايزه الناس تاخد بالها منها قوي قوي، ان وقت الازمه فعلا بنلاقي الموظف اللي اتحرك، ما اتخضش، ما وقفش مكانه، اتحرك، حاول يحل الازمه. عندنا بقى المدير لازم يكون على الوعي ان هو يكتشف، يلاحظ مين فعلا ومين استغله لايه، وفي اداره ايه او في تخصص ايه. ودي حاجه مهمه قوي، يا ريت كل المديرين يطبقوها. عارفه حضرتك، فعشان كده انا بقف عندها. طبعا دي مهمه جدا، المدير ياخد باله. طب افرضي المدير ما اخدش باله، ايوه، بيحصل ايه؟ بيحصل ان يتحول هذا الشخص صاحب الموهبه
ان يكون قائد كاريزمي داخل هذه المؤسسه دون ان يصبح له منصب. ايوه. يعني حضرتك واحد طلع في الازمه، اصبح صاحب قرار، الناس اتلمت حواليه، اخذ قرار، نفذ، اشتغل، الازمه راحت. حتى لو المدير لم يراعي هذا الفرد ولم يعترف به، الا ان الناس اللي حواليه امنت بيه انه قائد كاريزمي ليس من الجهاز الاداري للمنظمه، الا انه وجوده بس في هذه المنظمه بيجمع الناس حواليه. ايوه. هي دي النقطه اللي بتكلم عليها، ان حتى لو الشمس نورت لا تستطيع قوه انها توقف ضوء الشمس. انتبه ان انت ممكن عندك موهبه، طلع موهبتك واتركها، النور لما بينور محدش يقدر يمنع نوره. اداره الشكاوى هنا شكاوى الكاستمرز او الزبون بالظبط. اتفضل. اكتر حاجه عندنا في الجهاز الحكومي ان المواطن، من النسبه اللي انا درستها وعملنا استقصاءات عليها، ان تقريبا 80% من المواطنين المصريين يؤمنون ان تقديم شكوى في الجهاز الحكومي لن يعطي اثرا. ايوه. وبالتالي لا يقدم شكاوي، وبالتالي يقبل من مستوى اقل من اللي هو عايزه بيرضى، واقل وبيرضى، واقل وبيرضى، وبالتالي هو لو ما اخدش حاجه خالص بيرضى، لان هو في الاخر بيقول انا هشتكي مين؟ ده الحكومه. بالعكس، أيوة. ده الحكومه وفرت لك ارقام اتصال على الهواتف، على الواتساب، بتقول لك اتفضل اشتكي. مش عايز يشتكي. مش عايز تشتكي ليه؟ قال لي اصل انا مش عايز اشتكي، اصل لو رحت له تاني هيأذيني. او ازمه ثقه، او ازمه الشكوى ثقه مش هيتعمل فيها، مش هينظر فيها اصلا. الفكره دي طلعت يا فندم بعد ما احنا 80% من مجتمعنا مؤمن انها لن ينظر فيها، طلع ان هي بينظر فيها. أيوة. طلع ان الدوله اخذت اجراءات كتيره لعلاج هذه الشكاوي، الا ان المواطن ما زال يؤمن. يمكن برنامجنا النهارده بنعرفه ان في ارقام للشكاوي في الجهاز الاداري في الحكومه قادره ان هي تاخد قرارات وتاخد شكاويك وترد عليها. طب ازاي اتعامل مع الشكاوي؟ واحد يقول لي انا اول ما يجي لي الواحد بيشتكي بكرهه، بتضايق منه جدا، بيشتكيني، انا حد يشتكيني؟ فقلت له على فكره خلي بال حضرتك، ما حدش بيشتكي الا صاحب الولاء للوحده بتاعتك. يعني انا مثلا لو بتعامل مع حضرتك وحصلت مشكله، انا عندي حلين: يا اما اشتكي واقول انا مش راضي عن هذه الخدمه لاني بحب حضرتك وبحترم حضرتك وبحب ان انا اتعامل معاكي، وفي حاجه ثانيه اقول ايه؟ لا انا اسيبها وامشي احسن واشوف مكان تاني. اذا الشكوى في البدايه هي معيار الولاء للمكان. يبقى لازم يؤمن الموظف ان انا حتى كمان في شغلي لما يجي واحد يشتكيني بقابله والله العظيم في اسعد لحظات حياتي. فبيقول لي ان انا شكيك على فكره وبتضحك، اقول له على فكره ده حضرتك خايف عليا، حضرتك خايف على مؤسستي اللي بتديني مرتب، حضرتك قول لي الشكوى في ايه؟ فيقول لي انا بشتكي واحد اتنين، اقول له على فكره حضرتك عندك حق، انا من بكره هتغير في دي ودي، اما دي بقى اسمح لي اوضح لك وجهه نظري. تخيلي حضرتك ان بمجرد ما اسمعه بس، اما اسمع العميل او المواطن، بمجرد ما يحس ان حضرتك اذان صاغيه، ان حضرتك متفهمه موقفه، بتعيدي نفس الكلام اللي هو بيقوله، بيهدى ومش عايز حاجه تانيه. فانا بكسب كده زبوني، بكسب سمعتي كمؤسسه، بكسب، كلها مكاسب وما خدتش مني مجهود او وقت يعني. والعائد الشخصي، انا عايز اقول على حاجه تانية، هو لما بيشتكيني وبيقول لي انت غلطان في دي وفي دي وفي دي، أيوة. لو انا بخرج بره جسمي وشخصيتي وبقف بعيد كده وابص على نفسي، هذا الرجل يريد مصلحتي. ايه اللي يخليه يشتكيني؟ شافني غلط في حاجه معينه. ايه رايك لو كل واحد يقابلني يقول لي يا تامر انت غلط في دي ووحش في دي ووحش؟ شيء ايجابي جدا بعد مرور سنه، لو انا انسان واعي يعني فعلا طبعا وفاهم ده شيء ايجابي جدا. بعد مرور سنه او اتنين تامر هيحصل له ايه؟ هيصبح انسان محترم. أيوة. هيصبح قابل ان الناس تتقبله باسلوب محترم. ايوه. حضرتك كنت ذكرت في الحلول العمليه، قلت البحوث واحنا استشارات. احنا عندنا مشكله في البحوث انها مش كلها بينظر فيها بصوره جديه. الاستشارات، قلت التدريب. ما اتكلمناش بس عن التدريب، يا ريت نتكلم باستفاضه اكتر. التدريب ده مهم جدا. تدريب الكوادر هنا اللي التدريب موجوده على التقنيات الحديثه، ولا يعني المقصود بالتدريب هنا ايه؟ وهل فعلا بيتبع فكره الدورات التدريبيه بانتظام؟ طبعا التدريب يا فندم في كل مكان هناك كورسات تدريبيه تؤخذ، ولكن انا عايز اقول على حاجه مهمه جدا عايزين ناخدها في الاعتبار. اللي بيدي الكورس التدريبي كورس نمطي، ايوه، بيتاخد هنا زي هنا زي هنا زي هنا، بيدخل يتكلم وبعد ما يتكلم يمشي وفي الاخر الكورس انتهى. أيوة. لكن ايه رأي حضرتك لو احنا عرفنا ان التدريب ده خلال كام سنة، اتوقع ان هو
لم يكون هناك تدريب في المستقبل. ازاي؟ بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا النهارده بدل ما انا هقعد في وظيفتي باخد كورس تدريبي، واحد بيجي تدريب ويتكلم في التدريب واسمع كلمتين وامشي، بمجرد ما انتقل من قاعه تدريبيه الى وظيفتي نفس الروابط اللي كنت فيها والتروس اللي كنت فيها تفرض عليا واقع حتى لو يخالف التدريب، انا برجع تاني لوظيفتي بنفس الطريقه. ايوه. اذا التدريب ايه اللي نعمله عشان نعمل كده؟ نغير الموضوع ازاي؟ لازم اول حاجه اؤمن ان اللي هيدرب الموظفين واحد منهم. ايوه. مش هنجيب واحد من بره. طب اللي هيجي من بره ده يعمل ايه؟ ده واحد من بره متعلم له خبره وحكمه، هنجيبه يصبح منسق عام ومستشار. يقعد يتفرج، وحضرتك ده قاعد وده قاعد وده قاعد، ويفرد ظهره ويتفرج على الموظف وهو بيدرب زميله وهو بيعلم زميله وهو بيشرح له المشاكل ازاي تتحل. هم ادرى مننا بان هم يحلوا مشاكلهم ازاي. ايوه. احنا لما بنيجي من بره ندرب، ازاي ندرب ناس بتفهم في وظيفه معينه ويعلمون تماما ما هي التحديات التي تواجههم وهم القادرون على اتخاذ قرار اصلاحهم. أيوة. انا لما باجي من بره لابد ان اصل الى مرحله الحكمه ان انا اصبح مستشارا منسقا عاما، كل واحد يطلع يعرض 10 دقائق وفي الاخر اجمع كل هذه العروض لعرض كامل ثم ابداء حلول. هم اللي هيبداوا الحلول مش انا. أيوة. عشان كده اذا كان التدريب تدريبا نمطيا، واذا كان التدريب شخص بيجي بره المؤسسه يقول كلمتين ويمشي ثم يعود الموظفين الى اماكن عملهم ويقوموا بنفس النظام اللي كانوا عليه، لان زي الدورات التدريبيه التقليديه اللي لا يستفاد منها يعني، او اللي بيستفيدوا منها بالزبط. اقل قليل. علشان كده احنا عايزين نخلي اللي يدرب يكون موظفين من نفس المؤسسه قادرين على اكتشاف التحديات وهم الاقدر على اتخاذ القرارات. نشكر حضرتك دكتور تامر ممتاز استشاري الاداره والتطوير المؤسسي. بشكر ايضا مشاهدينا على متابعتهم لينا في حلقتنا النهارده من وجهه نظر، والى لقاء في نفس الميعاد الاسبوع القادم.